السعال عند الأطفال. تختلف الأسباب المؤدية للسعال عند الأطفال، فهناك الأسباب التي تنتج عن التهابات كالرشح والتهاب القصبات والخانوق والتهاب الرئة، وهناك الأسباب التي تنتج عن التحسس كالربو وتحسس القصبات والتهاب الجيوب الأنفية وتناول بعض المواد الكيميائية عن طريق الخطأ. يجب أن نراجع الطبيب في حال إصابة الطفل بالسعال في الحالات التالية: إذا كان العمر أقل من 3 شهور، إذا كان الطفل يعاني من حرارة عالية أو وجود بلغم مع دم، إذا كان هناك صعوبة في التنفس، أو إذا كان هناك صفير، أو إذا كان الطفل أيضا يعاني من مشاكل مزمنة في القلب أو الرئتين. كيف نعالج السعال في الأطفال؟ في الحقيقة يجب تجنب إعطاء الأطفال الأدوية المضادة للسعال الموجودة في الصيدليات، وذلك لاحتوائها على مواد كيماوية غير مصرح بها من قبل الأكاديمية الأمريكية لطب الأطفال للأطفال من عمر 3 سنوات فأقل، ولذلك يجب تجنبها إلا بالاستشارة الطبية. إذا كان لابد من إعطاء الأطفال أدوية السعال، فمن الممكن الاعتماد على الأدوية العشبية التي تحتوي على الزعتر أو اللبلاب، وذلك أيضا بعد استشارة الطبيب.